دي مهندسين يا جماعه رايح، وده اللي جاي من الدقي تمام، وده محمد رمضان وعامل قلبان وقافل الدنيا، جميع الاتجاهات واقفه تمام، ورجال الامن واقفين بيتفرجوا عليه، والكاميرات بتصور في كل ناحيه. ده مش حلو ومش نافع. اهو اهو مصر كلها وقفت اهي تمام. الناس شايفه الرساله دي لوزاره الداخليه وللرئاسه مخصوص. اهو اهو تمام اهو. قفلت ضبه ومفتاح.